الله يغنيك يا ابو خالد. ايوه، لو تقولون لي من الصبح انه الاكل سمك. سمك طبعا. كان انا من زمان جيت على الاكل. الله يرحمه ابو بكر سالم كان يقول لي يا ام فاهد تحب السمك. أوه، واحلى الله يرحمه. تسوي سمك. اي والله. قال احلام عليها سمك، قال لما نروح لقطر. اي والله يا حبيبي، الله يرحمه. تعيش وتفتكر يا الغالي. قرب اللي قريب يقرب، اللي وده ياكل معانا. والله العظيم امس قاعد اقول نايف، نايف مشتهيه اكل سمك، وفي مطعم يجيبوا لنا فيه crab وما ادري ايش، والحين جينا عند عبد الله. شوفوا وش مسوي اكل. شوفوا شوفوا. نايف تذكر امس؟ والله امس اقول له، امس قاعد اقول له جيبوا لي منه، انا نفسي اكل سمك. والله ابو خالد ما قصر، كانه يقرا الافكار. الله يغنيكم، الله يغنيك الغالي. الله يحفظكم، سعدكم والله. والله احنا اللي سعيدين بشوفتكم، الله يغنيك.